السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقى فيديو جديده، دويره جديده في اكسيون. ان شاء الله غادي نشوفوا لي نوفوتي، نشوفوا شنو جابوا شنو ما جابوش، ناخذوا البانيو الاول. فوالا كيف قلت لكم غادي نوريكم لي زارتيكل اللي جابوا لي بري وابري نوريكم ميزاج. ان شاء الله بقاو معايا. اول حاجه غادي نبدا بها هو هاد لو سيت دو طابل على هاد الشكل، فيه دي بيرل بحال هكايا، كاينين فيه بزاف ديال الالوان. مالوغوزمون لقيت غير لو غري ب 4.99 اي فيه 33 سنتيم. واو شحال غزال، زوين. اي هذا سي ان تابي ديكوراتيف على هاد الشكل اون فورم دو فوي غزال. كيف كتشوفوا فريمون زوين. هذا جي بونسي نديرو اني سوز اسيات ديريكت غزال على هاد الشكل. الثمن ديالو 77 سنتيم. ابري جابو دي ناب على هاد الشكل، فيهم 140 على 250، كاين فيهم لو نوار لو غري اي لو بلو. الثمن ديالها ب 8.49€. كاينين حتى دي شومان دو طابل على هاد الشكل، كاين هذا في لو غري فيه 45 على 150 غزال، فيهم هاد لي تروك مزيان. وكاين حتى في لو بلو هذا بحال هكايا، حتى هو فيه 45 على 150، بري ديالهم 2.99€. غزال هذا. اي جابو دي طابي فوسفورير لي متحالة كنتسناهم في لو بلون، جادور. فيهم 68 سنتيم على 100 غزالين صراحة. هادي ان شاء الله غادي ناخدها. البري ديالها 6.95€. غزالين كيجيو على هاد الشكل. هادو سو سون دي ديكوراسيون مورال كيلصقوا في الحيط على هاد الشكل، فنيونين بحال هكايا. كاينه في هاد لو غري اي كاينه في اون اوتر كولور، فيها هاديك لوريدا حتى هي في لو بلو بحال هكايا. هذا سي ان ميلونج انتر لو روز اي لو بلو، فيها 61 على 25 سنتيم. اي الثمن ديالها 8.95€. اي هادي حتى هي كتلصق في الحيط على هاد الشكل بحال هكايا غزاله. كاين هادي اللي فيها لو فير اي لو دوري، اي لوتر اللي فيها لو بلو اي لو دوري غزالين بحال هكايا كيلصقوا في الحيط زوينين. pour le prix y a pas de prix. Et la nouveauté aussi, le plateau rond, c'est un plateau décoratif mais غزال en bois كيف كتشوفوا، كيجي على هاد الشكل 3.99€ فيه 20 سنتيم على 7. هذا سي ان ايتاجير مورال على هاد الشكل كيف كتشوفوا. ها هي لا فوتو كيجي بحال هكا لاصق في الحيط، فيه 52 سنتيم على 15 وكيهز 1 كيلو ودمي. فوالا كيف كتشوفوا. كاين شكل لاخر ديال ليطاجير بحال هكايا في لو نوار، فيه 77 سنتيم على 10، وكاين حتى البلون ديالو بحال هكايا. جابو دي بورتمونطو اون فورم دو نواج على هاد الشكل بور لي شامبر ديال لي زونفون، كاين في لو غري اي في لو روز على هاد الشكل، فيه 4 ديال لي كروشي بحال هكايا، وكاين حتى في لو بلو. فوالا هو لو بلو ديالو غزالين هادو ب4.95€. هادو سو سون دي كوسان على هاد الشكل، كاين فيهم هاد لا كولور، كاين حتى لو بيج اي لو مارون غزالين افيك بوانيي، فيهم 45 سنتيم على 45، الثمن ديالهم 4.99€. اي كيجيو على هاد الشكل. اي جابو هاد لو سيت دو فوتوفور على هاد الشكل، فيه 5 فيغ افيك بلاطو، كاين في لو فيغ اي في لو روز على هاد الشكل، فنيونين ب4.99€. دابا غادي نمشيو نشوفو الغيون ديال لي بلانط، وغنشوفو هاد لا بلانط ارتيفيسيال على هاد الشكل غزاله، فيها 45 سنتيم كتجي بحال هكايا، وكاينه الاخرى اللي
الوريقات ديالها بحال هكايا اوني، بري ديالهم 4.95€. ابخي كاينه لوطخ بحال هكايا على هاد الشكل النيونه هادي 4.99€. يشوفوا ليا هاد لوركيدي شحال غزال بحال هكايا في لو بلون زويون ب 9.95€ في 43 سنت. كاين شكل اخر في لي زيتاجير على هاد الشكل، سي ان سيت دو 3 كيجيو بحال هكايا الشكل ديالهم غزالين. فيهم 20 سنتيمتر في العرض و9 في الطول وكيهزو 1 كيلو. الثمن ديالهم 2.98€. جابو حتى هاد لي كادر فوتو على هاد الشكل افيك سوبور اي فيهم هداك لو فيلو غزالين. كاين في لو غري وكاين حتى لو بلون ديالهم، الثمن ديالهم 4.49€. وهذا هو البلون ديالهم غزال زوين. جابو حتى دي طابل بليابل على هاد الشكل لو بلون 24.99€ مع لي طابوري ديالهم على هاد الشكل ب 6.80€. في الموينات جابو دي زاسيات بحال هكايا ترانسبارونت غزالين فيهم هاد لي موتيف على هاد الشكل. جو فو مونطر واو شحال غزال. فين بري ديالهم 2.99€. وكاينين حتى هاد الزليفات صغيورين على هاد الشكل فيهم تاهم ترانسبارون وفيهم هاد لي موتيف بحال هكايا 89 سنتيم غزالين هادو. حتى هاد الشكل في لي بول حتى هما ترانسبارون فيهم هاد لي موتيف اخرين بحال هكايا غزالين حتى هما 78 سنتيم صراحه زوينين. جابو دي بواطات بحال هكايا نديرو فيهم لي ساشي ديال الاتاي في لو نوار افيك دي موتيف دوري بحال هكا زوينين سامبا ب 3.29€. رجعوا جابو دي ميغوار بحال هكايا على هاد الشكل في الدوري، كاين سامبل وكاينه هادي على شكل فلور 1.99€. كاين لوطخ موديل دو ميغوار على هاد الشكل افيك سوبور 3.99€. وجابو حتى هاد لي بلاطو ميغوار كيف كتشوفوا هادو نورمالمون سو سون دي زيتاجير مي انا كنستعملهم كوم دي بلاطو سور لا تابل. جابو des étagères de jardin 3 niveaux avec une petite ardoise sur le dessus كيف كتشوفوا. و vous avez le choix entre le blanc et le gris كي ديال هاد الشكل. بري ديالها ب 9.95€. كاينين دي بانيي اونوزي على هاد الشكل فيهم لو تيسو à l'intérieur avec poignée ب 5.95€. كاين هاد لوطخ موديل حتى هويا حتى هو اونوزي. جابو حتى دي زورغانيزاتور داكسيسوار على هاد الشكل نديرو فيهم لي زاكسيسوار à l'intérieur. باغ كونطخ جو فوا كاينين ديجا فيهم دي زاكسيسوار فيهم دي بانسو كيف كتشوفوا فيهم كوا دوطخ miroir, 2 éponges, 2 coupe-ongles, ciseaux et بزاف ديال التخربيق كيف كتشوفوا على الانتيريور. البري ديالهم 9.95€. كاين حتى هاد لو كيت دو نيتواياج على هاد الشكل كاينه لا بروش اي 1 2 3 4 5 et 5 têtes de broches différentes كيف كتشوفوا كاتبين فيها ملتي فونكسيون. جو سي با اشنو كدير ابار لو نيتواياج اي لو غوماج ب 4.95€. ابخي هذا سي ان ايبيلاتور الكتريك ريشارجابل كاين داك السوبور ديالو كيتحط عليه باش يتشارجا افيك فيل. فوالا كيف كتشوفوا بري ديالو 6.95€. دابا غادي نشوفوا الغيان ديال لي بوجي بانوا ليا اشكال غزالين جابو جداد
وغادي نبداو بهادي سي اون بوجي بارفومي فيها هاد لي موتيف تروبيكال غزالين ب 1.99€. ابري كاينه هادي حتى هي يلاه جابوها ديرنييرمون غزاله صراحه، اشكال غزالين ديال لي بوجي. هادي افيك كوفركل اون بوا ب2.99€. وكاينه حتى هادي فريش كوطون 1.95€. Voilà, je vais vous montrer le rayon كامل comme ça تاخدو une idée. هادي XL كبيرة، وكاين حتى هادي في لارجونتي ب9.95€، هاد الكبارين. أشكال متنوعة ديال لي بوجي غزالين. اي فوالا الفيديو ديالنا تسالات، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامة.